اول شيء اخواني، واحد السلام من اليابان. اسمعني نقول لك، اولا ورق لي واحد من احسن les animes اخوتي اللي خرج في تاريخ الوجود الانساني، هانتا هانتا، او كيتعرفوه او كيعرفنا حنا في الصغر القناص. ولكن خاصك تفرج له باليابانيه وتكملوا توصل لهذاك ال arc ديال النمل باش تفهم علاش هذا واحد من احسن ما خلق. ال plan الثاني واللي هو المهم هو انه الناس اللي متبعين عارفين المجلة ديما طوب، كل شهر تنحطوا بلانات اللي فهمتيني، كنحطوا احسن التراكات، الالبومات وما شابه اللي خرجوا داك الشهر، زائد تيكونوا بلانات اخرين، تقييم ديال الالبومات، و كنكونوا انفيتينا شي artiste عالمي وشي لعيبات اخرين. so فكرت انه غادي نبقى ندير فيديوهات على هاد اللعيبة، نبقى نبارطاجي معكم هذوك اللعيبات، حيت عارف بلي انا في واحد المجتمع وهداك الشيء علاش هذيك اكثر من 30 عام وراك مغربي كاين وما كان حتى شي مجلة، حيت بنادم ما كيقراش. غنحاول نقرب المعلومة اكثر، زائد حتى الناس اللي كيقراو وكيتبعوا نعطيكم معلومات اضافية على الخدمة. so الشهر ديال افريل اللي هو الشهر اللي فات، شهر 4، غنوريكم شنو درنا فيه. So هذه هي المجلة اخوتي ديال الدرس اللي كتبان لكم هنايا. so كتشوفوا l'artiste ديال الشهر اللي تم الاختيار ديالو، هذا التصويت ديالكم، هو السنور. so ديال ال cover كتشوفوا هنايا 4 ديال الشهر الرابع، ها هي ابريل. تصويره خلاص حمزة رشدي، شعرات الحمزة، خديمه نقرقيه بالجاد. so هنايا كي كتشوفوا فهمتيني ال index شنو غادي يكون هنايا، الرقم ديال الصفحة اللي بيتيكات. هنايا ال message، so كل شهر تنكتب واحد ال message، هذا فهمتيني يعني معروفة هاد اللعيبة في المجلات، تيكون هذاك المحرر تيكتب واحد ال message. وهنايا كناقش باللي الموراب اللي هو راب باللكنه باللمسه مغربية، معنى واحد ال track اللي هو راب في الديليفري، ولكن كاينه واحد l'élément اللي مغربية، يا اما شي موال، يا اما ال sampling، يا اما ال beat مثلا في ال mélodie ولا الدرامز ولا شي لعيبة مخدمه شي حاجة مغربية، شي تعريجه، شي رباب، شي سنتير، شي وترا، شي لعيبة بحال هكايا. وناقش هنايا بالضبط باللي الموراب هو ممكن يكون المستقبل، لان الموسيقى كثرات، والموسيقى اللي كثرات اللي هي مثلا في الراب ال drill مؤخرا ساتورات وبدا طلعات له في راسو. so راب عالميا محتاج شي sound جديد، بحال كيف كان محتاج ال drill مور trap، بحال كيف كان محتاج ال trap مور بزاف ديال الستيلات. so هذا هو النقاش ديالي، وهذا كان هاد اللعيبة كنت كتبتها مور stream ديالي مع تيكي، واللي هو بصراحة هو اللي كان اقترح هاد اللعيبة، قال باللي محتاجين حنا شي صوت جديد، وانا جينا الراس طاو موراب هو الحل، ومشيت كتبت عليها في البلاصة. ونيت في نفس ذاك النهار كنت بوستيت بابليشيت المجلة، so هي بيه فيه فهمني. so shout out للتيكي. و غيكون واحد ال challenge غيكون فيه بزاف ديال ال producers، نيت ديال هو ديال الموراب، ولكن هذا من بعد ندويو فيه. ال plan الثاني هنايا هو هذاك التصويت اللي كتصوتو، كتختاروا 6 ديال اللعيبات، احسن rappeur اللي هو السنور، وتيكونوا حطوا شي حاجة داك الشهر، سواء في افريل حط كلمة. تيكون احسن track كان امنيزي من الالبوم ديال زاكلو اللي كانت حتى هو في ابريل، واحسن كليب اللي هو كان ديال الدراغا اقراص وسايكو اللي تا هو كان تحط في افريل. واللعيبة الثلاثة الاخرين وهما احسن projet، so صوتوا على برزخ ديال الناصر، وصورتوا على الالبوم ديال زاكلو كاحسن producer، صورتوا على زاكلو اللي على الالبوم ديالو حيت كان هو اللي برودوساه. واحسن designer كان هو هاد موركا موردي اللي كان خدم ال projet ديال الشر، اللي هو projet ناري. من بعد الحطوط الفسوريه عاوتاني حمزة رشدي in the house. ومن بعد هادي كتكون على التقييم ديال الالبومات. عاوتاني هادي انا نوريكم سميات في الاخر، انني كنسول واحد العدد ديال الناس يديروا تقييم الالبومات. so هاد الناس كاملين هما ناس اللي تيفهموا في الموسيقى، اللي هما روابا، producers و music critics وما شابه. انا نوريكم السميات تشوفوهم كاملين الناس تيفهموا في المزيكا بطبيعة الحال، ماشي اي واحد كتسولو. يديروا تقييم على 5 ديال المعايير اللي هي مذكورة هنايا: ال lyricism الكتابة، الفلوات، ال production يعني كي داير ال mixage، ال mastering وما شابه، ال coherence واش كاينه واحد ال unity يعني sonic unity، thematic unity يعني واش كاين واحد الموضوع تيربط مثلا داك الالبوم ولا غير تراكات مزلعين وحطهم بنادم، واش كاين واحد ال sound كيجمعهم، يعني مثلا الطريقة ديال الميكساج. واش فهمتيني، كاين واحد التناسج في ديك اللعيبه، اولا مثلا ال beat، واش داك l'artiste قصد فانه مثلا يقدر يكون واحد ال mélodie ولا واحد اللعيبة اللي فهمتيني بقات كتربط هذاك الالبوم، او لا فهمتيني غيشير. واخر حاجة وهو l'impact ديال داك الالبوم، واش داك الالبوم كان عنده شي impact ولا فهمتيني داز ونسى بنادم. So التقييم ديال Iceberg ديال ستورمي، واللي هي الالبوم الوحيد اللي classé في احسن الالبومات في المغرب في ال10 من 2024. هذا هو التقييم ديالو 7.9، يعني على 8، اللي هي على 4 ديال النجمات. ها هما اللعيبات، ال flow ات وال production طالع، الكتابة طالعه شوية شويه، و l'impact بزاف شافوا باللي ما عندوش impact، وربما لانه كي قلنا عام هادي ما كاملش باش خرج الالبوم، ولا هادي ربما شي عام. و الالبوم ديال ماد ديال بلاك روز حتى هو نفس اللعيبه، والتقييم كان عنده 3 8.3. so التقييم طالع، واحد من اعلى التقييمات اللي عندنا لحد الساعه. و l'article راه تيتكتب، ولا les articles بصراحة تيتكتبوا على هاد اللعيبات، لان هذاك التقييم ديال الدراري ماشي هو فقط واش نعطيو هاد 3 فاصلة ولا 7 فاصلة، ولكن اكثر باش نعطيو واحد التحليل دقيق على هادوك اللعيبات، علاش ال lyrics واعرين ولا ماشي واعرين، بدا يشرح لك علاش الميكساج واعر ولا لا. producers والدراري اللي كيديروا ال mixage، sound engineers، كيشرحوا بالتفاصيل ب les mots techniques بكل شيء، ها علاش ولا ماشي علاش هذاك الشيء mixé مزيان. so هادشي غيتحط من بعد، الناس اللي متبعين راه عارفين في ال site كاين، حطينا déjà l'article ديال دروس عزي عنده السيلو وديال بيك مغاربة الموت، تقدروا تدخلوا تشوفوا الخدمة وال niveau كيفاش داير. هذاك الشيء ما كتباتوش حتى رولينغ ستون بكل تواضع. هذا هو l'artiste international اللي عندنا هذا الشهر هذا، واللي هو كوستا كاشمان، هاد العشرة من الفيليبينز، واللي هو member في هذا ال groupe هذا اوسايد مافيا. وهنايا فهمتيني بعض المعلومات عليه، الاحلام ديالو، وهادو بعض اللعيبات اللي حقق. so مثلا اكثر من 2 المليون مستمع شهري في ال groupe، واكثر من 300 الف مستمع شهري ليه solo. so مثلا دخلنا دابا عندو سبوتيفاي، انت راه كاع دابا فاتها، يعني من ديك الوقيته حنا اللي حطينا لدابا، ولا هي تقريبا واحد الشهر ولا ما كاملاش. انتما كتشوفوا دابا 400 الف. انتما كتشوفوا اللعيبات ديالو هنايا. و يلا دخلنا نشوفوا اوسايد مافيا، واللي هو ال groupe اللي هو معاه، تلقاوها هي ديك 2 المليون كما كاينه. نتوما كتشوفوا داك ال track اللي ضرب اكثر من 100 مليون وطلعهم في البيلبورد، راه مكتوبة هنايا، اللي هو اول groupe rap، والمصدر هو بيلبورد، زعما راه ماشي اول groupe rap غادي يطلع في الفلبين ي classer الاول. وكان في سبوتيفاي رادار الفلبينز، وفهمتيني nomina ال clip ديالهم كاحسن احسن كليب، لعيبات اخرين. زعما هاد الناس اللي كان inviter انا، اللي تنحاول نقول لك هو هادو ناس معقودين في بلدانهم، تن inviter هم في الشهور الاولين ديال المجلة، international connections الدراري. But anyhow هادشي مازال ما يتفهمش. من بعد كنسول هاد الناس هادو، هاد les artistes هادو، انهم يتصنتوا ال track اللي هو مو راب مغربي ويديروا التقييم. so في هاد الشهر هذا صيفط لهم بولز فلوس، وكل شهر تنصيفط لهم شي track مختلف، باش ما فهمتيني راكم عارفين ما كاينش انحيازيه ولا شي لعبه. كل مرة تنصيفط، so صيفط ديال دروس ستك ستك فايت، صيفط كاترويد حوريه، وصيفط هذا ديال البوز ديال دوزا. so فهمتيني العشير كيدوي على كيفاش الصوت كيتسمع بواحد الطريقة مختلفه، ما عمرو سمع شي لعبه بحال هكايا وما شابه. المهم زعما اللي بغى يقرا يتصيد التفاصيل ويقرا، ولكن الفكرة هي هذه، شنو الفلبين كيفكروا ولا تيبان لهم في المورا. عاوتاني الحوطوط الناسيو، هذه التصويره ديال صلاح الدين، يوتيوب على صلاح المورفين، التصويره ديالو حتى هي ديال صلاح، وصلاح هو l'invité ديال هاد اللعيبة اللي هي توب توك. so كل شهر عاوتاني كان inviter شي واحد اللي تيكون مزيان في شي حاجة اللي عندها علاقة بال hip hop community، يدوي عليها، علاش انت مزيان في ديك اللعيبه، باش تقدر تنصح ناس اخرين طالعين مثلا ولا اللي كيديروا ديك اللعيبة واصلين، ولكن فهمتيني مازال عندهم شي خلل في شي لعيبه، كيفاش يقدروا ي improve يو ديك اللعيبه. so هاد المرة inviter نا صلاح، من بعد راه كان اولدي producer، وكان فاروق كصانع محتوى اللي هو bien connecté مع ال community hip hop، راه اكبر les interviews اللي داروا مع روابا راه دايرهم فاروق. وحدين من اشهر الفيديوهات ديال ال reviews وكذا تيحطهم فاروق. so concept ديال شكون هو الرابور، زعما كاين شي وحدين بحال تيتيساو على فاروق باللي راه جزء مهم في ال community hip hop، راه هو كيدير بزاف د اللعيبات. بنادم بحال ولفو تيدوي في كلشي، ولكن راه تيعطي واحد الوقت كبير للراب المغربي الدراري وللرواب. So هنا هو هذا ال plan صراحه، هنا تيدوي باللي مثلا التصوير بالنسبة له مزيان انك ديروا واحد الملاذ ليك فين تفرغ ويكون بحال ال thérapie. اعطيه اكثر ما تتوقع انه يعطيك. ديما ال practice، فهمتيني؟ سول بنادم يعطيك feedback، خصوصا من 20 الناس اللي كيفهموا في داكشي اللي انت كدير، و collaborer. وهاد اللعيبة هاد ال collab كلشي كيدوي عليها وغنبقى تندوي عليها، لان هذه اهم حاجه. التفكير الطيزي ديال لا الا دويت مع واحد اخر ولا بغيت نكون مع واحد اخر راه الحيس وكذا، كاين فرق بين الحيس وما بين ال collab. خدموا على راسكم الدراري. الكلمة ديال الشهر، so كل شهر كنديروا واحد الكلمة اللي هي فهمتيني، كلمة في ال hip hop اللي بزاف الناس ما تيكونوش كيفهموها ولا تيكونوا ما عندهمش. وهاد اللعبة اصلا جاتني للبال ملي كان وقع ديك اللعبة ديال ستورمي، قالوا له سرق من كازا كرو، وانا كنت شرحت باللي راه hommage هذاك، وبزاف ما فهموش هاد اللعبة ديال l'hommage، فحطيت فيديو ومن بعد قلت غادي ندخلها في المجله، وكانت هي اول كلمة نيت بدينا بها. ومن بعد كنا دابا هاد الشهر هذا درنا ال freestyle، وكل مرة تن inviter شي واحد اللي كي contribuer لهاد اللعيبة هادي، فهمتيني، اللي كيكتب واحد الجزء منها باش كتحط هادي. so هاد الشهر هذا كان l'invité هو خيبره، وكان اللي قبل كان كتب بينو 16، واللي قبل كان كتب عبقور، والاولى ديال hommage كنت كتبتها انا 100%. so هنا كنشرحوا ال freestyle، فهمتيني، وكلاسينا ولا دخلنا بعض الفريستايلات اللي مشهورين مثلا في ميريكان، فريستايلات ديال امينيم، بلاك ثوت، كينغ لوس، توري لاينز، روز ذا 59، وبطبيعة الحال ليستا غادا، جوس وورلد وما شابه. وهنا في المغرب بطبيعة الحال كتشوفوا هادو من أهم وأشهر الفريستايلات هادو، كتشوف غير التصويرة كتسمع ال freestyle في ودنيك إلا فهمتيني، إلا زعما عشتي هاد l'époque هادي راه كتعرف هاد جوج فريستايلات مزيان. وهنا دوينا، فهمتيني، فات ميزون بطبيعة الحال، يوس شينيغامي مثلا، في البلانات الاخرين يعني الدراري اللي مؤخرا سمعناهم، الناسي وكيدخلها في الالبومات ديالو، سبوبو، كلاس ا وشلا دراري اخرين. هنايا ال acknowledgement، هنا فين كنشكروا الناس اللي داروا واحد المجهود باش هاد المجلة ولا هاد الاصدار ديال هاد الشهر خرج. وهاد ال section هادي هنايا كتكون هما دوك الناس اللي كنت سولتهم باش يديروا التقييم للالبوم. so مثلا ال producers هما هادو، فهمتيني، بورغون، دي جي سي ميتش، مهدي اون ذا تراك، حمزة هانتر، وسيم، زهير بيت. so هادو كاملين producers اللي كتعرفوهم ودراري اللي خدامين ناضيين. في الروابا كاين حاتم ولا 777 حاتم، كاين اي تي جي، بلا دينيرو، داني الزي، حارس، حمزه، خالد، مصطفى، مستر في، مصطفى، بريفيتو وبلوم. وعاوتاني هادو les managers وما شابه، so كاين هافانا كاليف وكاين زو ياسين. so فهمتيني، manager ديال الزي، manager ديال ليفي وما شابه. وعندنا بينو 16 ولي البادر شراب الدراري الجميع هنايا اللي هما تا هما تيشاركوا في music critics، شي وحدين كيمثلوا ديك ال community نتاع الناس اللي كيديروا ال review وال reaction وما شابه، و contributors اخرى بما فيهم المصورين. ومن بعد كتكون page فين تن inviter يو اي واحد مهتم بغى يكون جزء من هذه المجلة الاولى والوحيده في الراب في المغرب، سواء design، سواء اللي بغى يكتب des articles للمجله، سواء اللي فهمتيني بغى يعاون في التصاور. المهم اي لعبه تقدر تعاون بها، الترجمه، تقدر تصيفط ايميل لهنايا contributor@dimatopmagazine.com وكاين السعر. so هادو هما الاصدارات اللي دازو من قبل. هادي الاولى كان l'artiste ديال الشهر ستورمي، الثانية كان l'artiste ديال الشهر فتاح، والثالثة كان l'artiste ديال الشهر الليفي. وهذا ما كاين اخوتي. so الى عجبكم هذا الفيديو هذا نقدر ندير حتى هاد الفيديوهات، واخا هادو دازو هاد الشهور هادو، ولكن داك الشيء اللي جاي ان شاء الله ضروري غادي نبقى نديرها. نبقى نحاول نحط فيديو في الانستغرام، المهم راه كاين plan، ونبقى نحط لكم واحد هنا في يوتيوب اللي هو بحال هكا طويول، نشرح لكم اكثر الخلفيه، بعض اللعيبات، وديك الساعة الا كانوا شي لعيبات زقلتهم ولا شي لعيبات مهتمين بهم بغيتو تفهموهم اكثر، شي commentaire وديك الساعة نتباشر مع خوتي. هذا ما كاين، يتسوبلي عليكم ونتسافو فيديو اخر. peace.